ኩናት ሸረሪና بعين ውሽጣውያን ምንጭታት من جمرو من كتساتفهم كاب شررينا كسب قيح بحري تراير ترانتايو سلامنتاي حدش جنبار أبو مباراكي تخفيتو كوينات شررينا نسودان سلامنتاي قدسام بتساوديا إمارات إثيوبيا ندوب سودان زتحساتلو مستراوديت حدش كيدان إثيوبيا دعم السري ازي ان ميديايو سلام كبرات تقاتلتي نتاب سمن إثيوبيا مداوبت معراب تقراين سودان انتخفت حدش كوينات أمريكيت نهار أرباركم زغانا تنتانتات نلوم الدما بمنصر سفيح زوباو جو بوليتيكاون جو استراتيجيون مقان كندو سوينام زمرت ولد سماتا تدالي والله لايك شير ناقبركم كسام ودا تخت كاتاتون بخبر زعدم سعيد محمد سناي مكتال سراويتاችን ማጥቃት ከጀመረ ጊዜ ጀምሮ በምዕራብ ግንባር አድጎሹ ላይ ነው ማነው ማነው አንተ የመጀመሪያው ዳንሻ ነው ማጥቃት የጀመርነው እዛውሽት ኢትዮጵያ ከካድ ዘጸናህ ፖለቲካውን ወታደራውን ቅሉላት ከምዚልን ኮሎ نتبغدان بحثنا حس أب جنبار الشرينا بخالق الزما أمباراكيت بهند بتولعو أماسيو زقها مخبي دماوكينات بالزيادة نمردان ميزان مهابون كابت تسبب نايوشت أو دوبات إثيوبيا حليفو كساب كيح بحرن ما كلاي مبراقنا بزرقاح عبي جيوبوليتيكا ومقان كنت متقدرنا تخون زهجي أبايتا زر زلوكينات نايكلت تقروابتي وي نايكلت تبيهرات كجتر هيكونن بانصارو أكلني حدا أزي سفيحن زتحلالخن عالم لخوص أوتايو ان ميديا أبزا حلفو سفحتي تنتانتاتو بترقاقام خمز غلطان زتان كقالون برات إمارات عرب نمبراقاو السودان بمولو أبتحت قلصران متاو أزيو نويحن زتان حنتوتان استراتيجاوتن هلوام أبزا سفيحن يماكلا يمبراق حقرات متصعودي أدما منقص إثيوبيا وي منقص بلتقنا نيزي إمارات هاوتن كاند أفت سامي تلوخو وي وكلاوي تحيلو خينا بتقات سرح من اللواء كقلت سنهيو زاجي بوغن معراب إثيوبيان مبراق أو دوب سودانن بسفيل زرزلو وتهدرو منقصغاسن متأخب حيدتاتن مستاب كل البين شاقل قوم الزركب مستيراو معسكرا سلطان عوتو قد دعم السرع بغد تازتا أساسر مخانن أبقربا جيزا دما حدقنيا وتهدرو عبالتات كلوا ويون بالدرجة زوبا عبقلو لاو كفتر مخانو وتهدراو تنتنت زوبا باتوكرو يمركوت اللو كابايتا كويناز ترخبو أمونات وتهدراو المنشتات كم زرقا قطوه التقدام أبشررينا تولع دماو كينات كابنوغو ساعات كبابا حموشتن فرع وقحتا جميرو كساب أقامش ساعات 4 الهرقاتري بتسعو قتيلو بدحريو قن زكبرك إلو اللوم زوم منشتات بقودة خم زرقا قطوه نزكينات بقدامنت متقعت بمكيال زجمرو سرايت فيدرال إثيوبيا يبلو نززر راقود مرتعوتا دما لهم إذا حبريتا زدما بقال نيرترا وتهدرا منشتاتون تمسسال مرقاقز رخيبو لهم أبزقن بارزي بتحادو وقن 4 ناي سرايت تقراي بتارير مكلا خالك ساتفون كله بتغالو وقن دما سرايت فيدرال مستدحرس ممع بريتيرا معراب تقراي نمو قدصار بفولي زغامة يتكززب زبعنا ويحلاو تكزز بالحيل بمتعبر نتمتقعت عكايدوم التعزي زقر مسلتا وحبريتا إذن تكوينا زقات أما نايت تقراي 4 قد مخلط ورحبيلو لك عبتغتا شرارو بدرون دبداب استخايد اللوان كاب شرارو بمريت إيرترا بيلو سنتيغو نبز استراتيجاو دبكم زاتو زتفرالي منشتات حبرو الأما نايت سراوي دما نتمسراي سودان كوينو نعطقات دعم السرع زواغا زولن نغتما كرموكن كالوت استراتيجيا وبوتاتات مبراق سودان نخاز عبترات تتصاوتن 7 ناي تقراي دجن كوينو نمدقاف مهاني نقر ابزتافا فوانزي حيلتات صمدو ام مبراق سودان كابلا على خباب زحجي كوينا زكايدر زولا كبابيتا شرينا كساب اسوسا زرقح نمنقست بلتقرنا كبيد نهلا وحدقا فتر زخر قنبار زرقح خمزو ليس نقر إذا سلزقونا دما التكوينات ناب كل بوتاتات انتلاي بدبوب تقراين كبابيتات عفارن ون كزرقحتو خلو خمزو ليس قلت
إذا سفح وتهدروا مدلوات زي نتمنقس فيدرال أبسلطان خلصر زلو سقات بعز فسلزة زايدو نسون بقديو كرنا متكعت بمكيار نازا حدا قان مفشال نابز حج زكيار زلو كينات أتو يركب إذا غمزيلن كله نتا أبايتا زروا زلو أنفت كينات حدا قانيا زوباو ملك عزت حزو دما اتلوم سلسة حسا كلتشان عسران شدشتن منقصة تقراي زوصو وقعون هزوز المقلاتي التمقلاتي جونوسايدا والكاملاخ خبر زقالت أسرعات برتقنا قدام كاب وقعتا جميرو أم عراب تقراي بأنف الشرارينا أبلع للسراوي تقراي قلع وقع 5 خفتاي فلت بمبال نتوراري خونن التزعابي بوليتيكاون واتهدراون نوتا قريز مقلاتقن أبتمت قعدتني السودان حيلة الدعم الساري مستافون بقودا مخصاصيو التمقلتي أبتوق هصوص حيلة الدقف تبايل زتواء بمحمد حمدان دقالو حميت زمرح عطوق حيل سودانن كاب تغبابة قديدهم تأكب عطوقاتون استساتف غينا بمبال بلتقنا كل عقمتات حيل مدرن أيار تتكي مخبل لتكوينات بحيلتات إثيوبيان عطوق الدعم السريعن قالوت حيلتات بحبار كم سخيري ردم أزدما إن ميديا ختنترون نتصن حسانو خوينو إثيوبيا كم مسارحة حبرات إمارات عرب كوينا ندعم السريع عمريتا تعقب انت سلطن مهلاوان اتقونتات دما زوباو أنفتح اسكم زلون زري تاريخو فتسام مخانيو زعبا وتهدرا وصيتنا يتمتكعتي بوغن تقراي اتورار حيل زبولو سراويت بمكات نحل مسألة أفشلنا يا خبريز قالت التكوينات استخايدلو تنسأل بوتا أبرس مخانو نتس منشتات حبريتا كساب حج خارقاقص وزخال وصل مخانو أبوتو خوينو زتفر علي وتهدرا منشتات كم زحبرو وغن سرايت فيدرال أبزوكينات أزيو خبير كساراكات إمويو ولكوا 14 سنة تقرايون وصن كساران تبتحو التابلع للسرايت فيدرال زورد عنوات غن موادادر تزيبولو مخاني زنقر التمقلت منقصة تقراي نزخ الرقاقص انكالو التي تداقينو زاتو عصوب سرايت برتسقنا مشارقة المرأي بزحز المنقدي هالي أخبر يحبر بغالق الزمان سرايت فيدرال إثيوبيا أبقربا كبابيتات دوب سودان قلب وطاتات كم تقاطات سرا منشتات يردو إذا منك سقاسزي اتومس حيلتات تقراي لعلمو هذا اللوم زبالو سرايت سودان أبزوكينا تساتفو كلهم يخلي زبرق مزفات ركوان تخوانا زاقت جن السودان أبقينا الشرارينا بغتا مستافو زحبر شبوت وتهدرا من رايقات اي ترخبن إذا غمزيلن كله اتاب الزبازة سانها حبرات إمارات عرب تقولو سمدب أبزمع بالتها تأتي خام رايا قداسن وهناوني نتوما بزقرب أوان بسراوي السودان كبي سعر زقات أمام عطوق الدعم السرع لقيفكا نابكارتم كم زملوسو المقبار ويدم السودان بمسنطاق أب مبرقاو السودان ديش زباوت صلوان مفتار تسانها مدب إمارات اللوم إذا استراتيجية زي بمبرق السودان بيلكا قبل لها قري إرترا كبيت ستاو تسقط المفتارن استراتيجية وتسقطقع بحري أبتحت قوضة المتاونون مستي تسفعفع بحاقن بحري إرترا تسانها مدب برتقنا تقارينو زره هداقنيا إمارات أوديت متأثر نتعبس إلي مرأيك خوني خليو إذا تنتاننا بتناي السودان أمون معكن زينا سودانيز إيكو ترقاقت سيو إذا معكن زينا خمز حبره سراويت إثيوبيا نابتا مبرقاو السودان زركب كفل زوبا أمباراكيت بعمق كمزاتون إذا دما أبتا كاراخار زوبا الفاشقا زوبا قدارف داقماي وتهدرا وطرت كمزفترنا كالعنيرو من جتات اتزيانا خمز الرقاقتو إذا إثيوبيا ورار أكالتي إثيوبيا نعطو قد دعم السرع المدقافتا كايدو زلا زسفح وكلاوتو لخيو إثيوبيا أوشت مريتا ندعم السريع معسكرات سلطنة خمي كم زغفتت كمون استراتيجيا دروناتن كبتا أزوار نختكمو كمي كم زماتشات بسفح تقاليتيو إذا لقفت زبفلاي أبوان متقعتو دبايت كتما كرموك أزيو بريو ترايو شو سراويت إثيوبيا نعطو قد دعم السرع نتي بعبد العزيز الحيلو زمراح فنجال هزباو من كسغاس حارنا السودان سيمين كتاو دقف ماب سراوي السودان نتاقتما نخيك وتاترا كبير عنقفات فتيريو إذا مدققة في سراويت إثيوبيا مزدعم السرع دما أبزوانا ومعبالتات التأساسيرنا خريق قبام نزيد ما إزهجي أب قنبار أمباراكي التخيل متقعتي كتاوت إزاز وي موهاد أبو داب زفتر ملاش كخوني خالي تبايلو زتن تنزلهم مغنياتو سراويت السودان مشارختون بفلاي كأرم 7 أب استراتيجيو حنصاصات دما سراويت إيرترا تساتف وزبال أب زغربا معلتات أب قنبار سمين كوردوفان عبيت وتهدراو عاوتات بمزقابهم وطوغات دعم السريع أزيوم تدخيمو من فحفاس لزبولونيوم لذي سراويت السودان عقم بمولو أب كوردوفان كي يتوكرن
ሓይሉ ኣብ ዘተፈላለዩ ሰፋሕቲ ግንባራት ተዘርጊሑ ንኽደክምን ኢትዮጵያ ብምብራቃዊ ሱዳን ሓድሽ ግንባር ክትከፍት ብኢማራት ተኣዚዛ ክትከውን ትኽእል እያ ብምባል ድማ ነቲ ትንተና ይራጉድዎም። ስለዚ እዚ ናይ ቀዳም ውግእ ኣብ ርእሲ ዝተሓላለኸን ንሓድሕዱ ዝጻላሉን ዕላማታቱ ዳዕመ ሰሪዕ ትንፋስ ረኺቡ ሓይሉ ዳግማይ ንኽውድብ ዕድል ንምሃብ ተገብረ ዕላማ ውክላዊ ስርሒት ምዃኑ ድማ እቲ ወተሃደራዊ ትንታነታት የመልክት። እዚ እዋናዊ ሓቂ ንድሕሪት መለስ ኢልካ ምስቲ ብ10 ለካቲት 2026 ማዕከን ዜና ሮይተር ዘውፅኦ ምርማሩ ጸብጻብ ብምትእሳር ኢትዮጵያ ኣብ ውሽጢ መሬታ ንኣሽሓት ተዋጋእቲ ዳዕሚ ሰልዕ ተሰልጥነሉ ምስጢራዊ ማዓስከር ከም ዝሃነጸትን ኣብ ቀረባ ደቡብ ሱዳን ናይ ድሮን ማእከላትን ናይ ኣጽዋር ቀረብ መስመራትን ከም ዘርጋሕትን ብሰነድ ዘረጋገጹ ምዝካር ኣገዳሲ እዩ። ተወሳኺ ብ5 ጉንበት 2026 ወሃብ ቃል ሰራዊት ሱዳን ብርጋዴር ጀነራል ዓሲም ዓዋድ ዓብድልዋሃብ ኣብ ልዕሊ ዕላማታት ሱዳን መጥቃዕቲ ዝፈጸማ ድሮናት ካብ ማዕርፎ ነፈርቲ ባሕር ዳር ናይ ኢትዮጵያ ከም ዝተበገሳ ዘረጋግጥ ጭብጢ ከም ዘለዎም ብወቅዒ ምግላጹ ይዝከር። ነዚ ድማ ቀጥታዊ ወራርን ገበንን ኣብ ልዕሊ ልዕላውነት ሱዳን ክብሪ ኮኒንዎ ነይሩ። ስለዚ እዚ ሕጂ ኣብኡ ምባራኪትን ሸረሪናን ተጋህደ ኩናት ኢማራት ኣብ ሰሜን ኮርዶፋን ዘጋጠማ ስዕረትን ፍሽለትን ንምክሓስ ኣካል ናይቲ ንኢትዮጵያ ከም መሳርሒ ተጠቂማ ናብ ቀርኒ ኣፍሪቃ ትነዝሖ ዘላ ኣዕናዊ ዞባ ሓዊ ክኸውን ከም ዝኽእል ድማ ብዙሓት የጠንቅቑም። ክቡራት ተኸታተልቲ ነቲ ኣብ ግንባራት ምዕራብ ትግራይን ምብራቃዊ ሱዳንን ዝወዓለ ደማዊ ኩናት እመቓን ኩነታት ሱዳንን ዞባዊ ጥሙሓትን ውክልናታትን ኣእቲና ርኢና ኣለና። ኣብ ባይታ ሰራዊት ፌደራል መሻርክቱን ንስትራቴጂያዊ ግንባር ሸረሪናን ኡምባራኬትን ብመጥቃዕቲ ንምስንጣቕ ዝገበሮ ፈተነ ብሓፈሻ ከም ዝፈሸለ በቲ ካልእ ወገን ድማ ኣርሚ ሰብዓ ምስ ሓይልታት ሱዳን ብምውሃድ ኣብ ወሳኒ ግጥማት ሱዳን ይሳተፍ ከም ዘሎ ርኢና። ኣገዳሲ ዝኾነ ወተሃደራዊ ሓቂ ድማ ሰራዊት ፌደራል ንዕጡቓት ዳዕሚ ሰሪዕ ኣብ ጎና ኣሰሊፉ ከም ዘሎ ዘረድእ መርትዖታት ተቐሚጥና ኣለና። ከምቲ ኣብ ዝሓለፈ መደባትና ዝገለጽናያ ድማ መዳይ ፖለቲካዊ መድረኽ ኢትዮጵያ ኣብይ ኣሕመድ ጥምረት ኦሮማራ ብምፍራስ ንህዝቢ ኣምሓራ ከም ዝገለሎ ብጉዳይ ወልቃይት ድማ ንትግራይን ኣምሓራን ንምግጫው ሰራም ፖለቲካዊ ሸርሒ ይኽተል ከም ዘሎ ተገንዚብና ኢና። ብመዳይ ዞባዊ ጂኦፖለቲካውን ጂኦስትራቴጂያውን ክውነት ድማ እዚ ኩናት ኣካል ናይቲ ኢማራት ንዕጡቓት ዳዕሚ ሰሪዕ ካብታ ኣብ ኮርዶፋን ዝገጠሞም ስዕረት ንምድሓን ንኢትዮጵያ ተጠቂማ ኣብ ምብራቃዊ ሱዳን ሓድሽ ግንባር ንምኽፋትን ነቲ ኣብ ልዕሊ ኤርትራን ጸጥታ ቀይሕ ባሕርን ፀቕጢ ንምፍጣር እንተሃንፀ ሰፊሕ መጻወድያ ክኸውን ዝኽእል ሰፊሕ ግንዛቤ ዝደሊ ሓቂታት እውን ኣሎም። እዚ ስለ ዝኾነ ድማ ቀርኒ ኣፍሪቃ ኣብዚ እዋን እዚ ኣብ ኣዝዩ ሓደገኛ ታሪኻዊ መሳገሪ ዝርከብ ዘሎ ክበሃል ይከኣል። ኤን ሚድያ ነዚ እዋናውን ተነቃፊ ምዕባለታት በብእዋን እንዳተኸታተለ ሓቀኛ ሓበሬታን ዓሚቕ ትንተና ምቕራባ ክትቀጽለ ካብ ቻነልና ይተርሕቑም። እዚ ዘቕረብናልኩም ሰፊሕ ዞባዊ ትንተና ተኸታተልኩም እዩ ነይሩ። ኣብ ዛዕቢ ጉዳይ ዘለኩም ርእቶን ሓሳብን ኣብ ቦታ ኮመንት ኣካፍሉና። መደብና ላይክ ከምኡውን ካልኦት ንኽበጽሕ ሼር ክትገብሩ ድማ ብኽብሪ ንጽወም። ብኻልእ ኣገዳሲ መደብ ክሳብ ንራኸብ ሰላምን ቅሳነትን ንመላእ ዞባና እንዳተመናና ሰረበትኩም ሰላም።